رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. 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 ذلك أزكى لهم. ذلك أزكى لهم. إن الله خبير بما يصنعون. إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. ये जितने भी नून के ऊपर ज़बर आ रहे हैं इनके ऊपर आपने कॉन्शियस यानी लंबा नहीं खींचना. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن. लिबुउलतिहिन्न नहीं है. फिर से पढ़ें. वला युबदीना. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن. أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن. أو
إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل أو التابعين بولا أو التابعين غير أولي الإربة أولي الإربة फिर से पढ़े أو ما ملكت أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء على عورات النساء على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن ليعلم ما يخفين من زينتهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.